بصي الحاجة الفاصلة اللي تخليني اعرف عندي تكيسات مبيض ولا لا الاشعة وكمان التحاليل. تمام. بس انا بشكل عام في مقدمات ونتائج. التكيسات مش شرط ان هي تكون من مقاومة الانسولين بس، يعني مش شرط الناس اللي عندها مقاومة انسولين بس يجيلها تكيسات، في ناس بيجيلها تكيسات وهي ما عندهاش، بس دي نسبة ضئيلة قوي وبيكون خلل في الهرمونات. لكن بشكل عام في الغالب هي بتيجي من مقاومة الانسولين. طيب مقاومة الانسولين بتيجي اصلا من ايه؟ في الغالب هي بتيجي بسبب سوء التغذية، بتيجي بسبب ان انا باخد مثلا سكر وكربوهيدرات بنسبة كبيرة وما بتحركش، فبتبدأ الخلايا حساسيتها للانسولين تقل. مش شرط كل الناس وزنها يزيد، يعني انت بتقولي 60 او 62 انا شايفة ان ده وزن حلو، مش شرط. بس برضو مش شرط ان عشان وزني مش زايد يبقى انا ما عنديش تكيسات. يعني هي مقاومة الانسولين والتكيسات ممكن تيجي لناس وزنها مش زايد، وانا بتابع مع ناس عندها نفس المشكلة وجسمها مش زايد خالص، بالعكس ده هي عايزة تتخن كمان. فانا لو عايزه اتاكد خالص اكيد التحاليل والاشعه. طب لو انا كده بالمنطق، هل انا اكل صحي؟ يعني هل انت اكلك 100% صحي؟ هل بتمرني على طول؟ هل راضيه عن شكل جسمك؟ تمام. بالاضافه لريحه مش حلوه في البكيني، فدي ممكن تكون فطريات. ولو في مقاومه انسولين على فكره او سكر بيأثروا جدا على البكيني وبيزودوا الحكه فيها وبيزودوا الالتهابات وبيزودوا الفطريات والبكتيريا. بس ان انا اقدر اقولك تكيسات ولا لا ده مش هعرف اعمله، ده لازم تحاليل هي اللي تثبته ولايف ستايل بتاعك. يعني انا بشكل عام لو حد مثلا شاكك فهو ممكن لو ظبط اكله وكده ولا الدنيا اتظبطت يبقى دي كانت تكيسات، لو لا ما ظبطتش يبقى في مشكله. بس اكيد الاحسن والاوفر ان انا اروح اطمن، يعني ان انا اروح اعمل اشعه وتحاليل واشوف عندي ايه ايه المشكله اللي عندي.